القرار. إني عشقتك واتخذت قراري، فلمن أقدم يا ترى أعذاري؟ لا سلطة في الحب تعلو سلطتي، فالرأي رأيي والخيار خياري. هذه أحاسيسي فلا تتدخلي أرجوك بين البحر والبحار. ظلي على أرض الحياد فإنني سأزيد إصرارا على إصراري. ماذا أخاف؟ أنا الشرائع كلها، وأنا المحيط، وأنت من أنهاري، وأنا النساء جعلتهن خواتما بأصابعي وكواكبا بمداري. خليك صامتة ولا تتكلمي، فأنا أدير مع النساء حواري، وأنا الذي أعطي مراسيم الهوى للواقفات أمام باب مزاري، وأنا أرتب دولتي وخرائطي، وأنا الذي أختار لون بحاري، وأنا أقرر من سيدخل جنتي، وأنا أقرر من سيدخل ناري. أنا في الهوى متحكم متسلط في كل عشق نكهة استعماري، فاستسلمي لإرادتي ومشيئتي، واستقبلي بطفولة أمطاري. إن كان عندي ما أقول فإنني سأقوله للواحد القهار. عيناك وحدهما هما شرعيتي، ومراكبي وصديقتا أسفاري. إن كان لي وطن فوجهك موطني، أو كان لي دار فحبك داري. من ذا يحاسبني عليك وأنت لي هبة السماء ونعمة الأقدار؟ من ذا يحاسبني على ما في دمي من لؤلؤ وزمرد ومحاري؟ أيناقشون الديك في ألوانه وشقائق النعمان في نواري؟ يا أنت يا سلطانتي ومليكتي، يا كوكب البحري يا عشتاري، إني أحبك دون أي تحفظ، وأعيش فيك ولادتي ودماري. إن اقترفتك عامدا متعمدا، إن كنت عارا يا لروعة عاري. ماذا أخاف ومن أخاف؟ أنا الذي نام الزمان على صدى أوتاري، وأنا مفاتيح القصيدة في يدي من قبل بشار ومن مهياري. وأنا جعلت الشعر خبزا ساخنا، وجعلته ثمرا على الأشجار. سافرت في بحر النساء ولم أزل من يومها مقطوعة أخباري. يا غابة تمشي على أقدامها وترشني بقرنفل وبهاري، شفتاك تشتعلان مثل فضيحة، والناهدان بحالة استنفاري. وعلاقتي بهما تظل حميمة كعلاقة الثوار بالثوار، فتشرفي بهواي كل دقيقة، وتباركي بجداولي وبذاري. أنا جيد جدا إذا أحببتني، فتعلمي أن تفهمي أطواري. من ذا يقايضني وأنت قضيتي،
ورفيق أحلامي وضوء نهاري. من ذا يهددني وأنت حضارتي وثقافتي وكتابتي ومناري؟ إني استقلت من القبائل كلها وتركت خلفي خيمتي وغباري. هم يرفضون طفولتي ونبوءتي، وأنا رفضت مدائن الفخار. كل القبائل لا تريد نساءها أن يكتشفن الحب في أشعاري. كل السلاطين الذين عرفتهم قطعوا يدي وصادروا أشعاري، لكنني قاتلتهم وقتلتهم ومررت بالتاريخ كالإعصار. أسقطت بالكلمات ألف خليفة وحفرت بالكلمات ألف جدار. أصغيرتي، إن السفينة أبحرت، فتكومي كحمامة بجواري. ما عاد ينفعك البكاء ولا الأسى، فلقد عشقتك واتخذت قراري.